اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى أصحابه أجمعين. ازيكم يا رب كلكم تكونوا بخير. طبعا يا بنات اتأخرت عليكم في فيديو بلح الشام، طلب مني كتير بس قلت لازم انزل بيه بطريقة سهلة وبسيطة. يلا بينا نشوف الفيديو بتاعنا. بسم الله. طبعا يا بنات انا هنا حطيت كده كسرولة على النار ونزلت فيها بكوباية ونص من المية. طبعا المية دي كانت من الكتل، تمام، كانت يعتبر لسه قايمة ان هي تغلي. تمام، وحطيت عليها كمان هنا هحط بس معلقة واحدة بس من السكر على المية. تمام، دي اول تك. هنعمل ايه؟ هنحط كوباية ونص من المية ونحط عليهم معلقة سكر. حلو الكلام، حلو قوي. هنسيبهم كده، واول بقى ما المية دي تبتدي في الغليان على طول زي ما هتشوفوا كده. طبعا في حاجة تانية اللي هي ربع كوباية من الزيت. تمام، يبقى حطينا هنا المية ومعلقة السكر وحطينا ربع كوباية من الزيت. شايفين اول ما المية ابتدت تغلي، انا مش عايزة المية دي تقل خالص، هتأكد ان السكر داب واقوم نازلة كده بكوبايتين من الدقيق. تمام تمام. هتنزلي بدقيق على المية السخنة، ايوه، واحدة واحدة كده يا بنات، هتعرفوا الطريقة سهلة وبسيطة جدا. هبتدي بقى كده اعمل ايه؟ هبتدي كده ان انا كأني ببس دقيق بسمنة، بس هنا انا ببس دقيق بمية. تمام، انا هنا هحاول بقى ان الخليط بتاعي كله يكونش فيه عفوا ما يكونش فيه دقيق ابيض خالص. اخلي كده المية تدخل في قلب الدقيق، يبقى كله كده الخليط ده واحد. تمام، بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. هتعرفي منين بقى ان الخليط بتاعك ده بقى كله متجانس وخلاص اتشمع من النار؟ هعرفك ازاي دلوقتي خطوة خطوة. تمام، هتفضلي كده تقلبي فيه بالشكل ده كده. هنا بقى الدقيق بتاعي كله اتشمع عليه بقى. شايفين هنا لزق دقيق تحت ازاي؟ كده تعرفي ان هو اتشمع. شايفين عمل كده زي طبقة من الدقيق تحت. تمام، هاخد بقى ده واقوم حطاه في بولة، تكون البولة طبعا بولة ناشفة كويس، وهركنه كده على جنب لغاية لما يبرد تماما. تمام، بصوا شايفين أنا هنا بوريكم القوام. بعد بقى ما هيبرد هقول لكم هنعمل ايه مع بعض. هنا برد خلاص اهو. انا كنت عملت الكلام ده يا جماعة اول ما صحيت من النوم. تمام، يعني عملت ده الظهر كده وركنته بقى. وانا بحب اعمل الحاجات دي بعد الفطار على طول. ببتدي ان انا اعمل مثلا بلح الشام. بعد طبعا بتبقى الحاجات دي بتبقى لما بتبقى لسه سخنه بيبقى طعمها جميل قوي، قرمشتها وقوامها بيكون تحفه بجد، يعني قوامها بيكون تحفه جدا. هبتدي بقى دلوقتي بقى ايه؟ هحط كده. هنا بقى هبتدي احط ايه؟ طبعا ده برد خلاص اهو. هبتدي كده احط البيض، فهنزل بيضه بيضه. انا هنا هشتغل بايه؟ هشتغل بثلاث بيضات. اول حاجه نزلت كده باول بيضه وحطيت عليها شويه فانيليا، وهنزل كمان بتاني بيضه زي ما انتوا شايفين كده. المقادير دي يا بنات مظبوطه جدا جدا جدا، يعني ما فيهاش غلطه. يعني بجد امشي على التفاصيل والطريقه خطوه خطوه هتلاقي نفسك عملتيها مظبوطه جدا. هفضل بقى اضرب كده بالمضرب الكهرباء بالشكل ده لغايه لما احس ان الخليط بتاعي طرى. الخليط هيطري من البيض يا بنات، الخليط هيطري خالص خالص من البيض. طبعا لسه البيضه التالتة أنا لسه ما حطيتهاش، هحطها دلوقتي. تمام، وبصوا بجد بجد طعم بلح الشام ده تحفه. كده هتلاقوه من بره كده ناشف ومقرمش، ومن جوه كده طري وطعمه تحفه. هنا بقى انا هعمل ايه؟ هنا بقى دي البيضه التالتة انا حطيتها بالشكل ده كده، وهبتدي بقى الف فيها. تمام، زي ما انتوا شايفين كده. هفضل بقى اضرب فيها لغايه لما الخليط بتاعي ده كله يتجانس مع بعضه. وهقول لكم دلوقتي ازاي. شايفين الخليط بيكون بقى ملزق يا بنات؟ الخليط ده ما بيكونش خليط يعني خليط مثلا ما بيلزقش في ايديك كده، لا هو خليط يعني بيكون فيه نسبة تلزيق كتير. يعني زي ما انتوا شايفين بجيب هنا التب اللي هو بتاع بلح الشام، طبعا معروف جدا وموجود في كل المحلات بتاعت مستلزمات الحلويات. بجيبه وبحطه في الكيس الحلواني، وببتدي كده اظبط الكيس الحلواني بالشكل ده. تمام، هنا بقى هنجيب ايه بقى؟ هجيب بقى هنا المقلايه اللي انا هقلي فيها، وهبتدي انزل كده ببلح الشام على الزيت البارد. على الزيت البارد، ايوه على الزيت البارد. هنا بقى المقص بتاعي هدهنه زيت، وابتدي انزل بيه بالشكل ده كده، واحده واحده كده. هتبصي تلاقيه نزل معاكي بمنتهى السهوله يا بنات، منتهى السهوله جدا جدا. هتبصي تلاقي بلح الشام نزل بمنتهى السهوله. يعني مش محتاج فلسفة او مثلا اللي تقولك لا ده الطريقة دي مش تقليدية، ده اعملي بطريقة تانية، الكلام ده كله لا بالعكس. اما تعملي الطريقة دي هتطلع معاكي مظبوطة جدا. طبعا لسه اهم خطوة هقول لكم عليها دلوقتي مع بعض، وهي التسوية بتاعة بلح الشام.
ومش هعمل طريقة تقليدية زي حد كان بيعملها او الكلام ده كله، لا ده انا هعمل لكم بطريقة سهلة وبسيطة جدا، وهعرفكم ازاي ان انتوا تسووه من غير ما ترفعوه على النار مرتين. هنسويه بمرة واحدة بس. هنا ببتدي كده، شوفوا بصوا انا بقصه، بس لازم اهم حاجة وانتي بتقطعيه تحاولي تخلي كله قد بعض، يعني ميبقاش واحد كبير واحد صغير، لا خلي كله مساوي واحد. تمام. هنا بصوا بقى انا ببتدي اقطع بقى الباقي برضو بنفس الطريقة. تمام. انا بحاول كده افضي اماكن كده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. يلا بينا بقى نروح نسوي الكلام ده وارجع بقى وهقول لكم هنعمل ايه مع بعض. هنا انا حطيت كده على النار بلح الشام بتاعنا في الزيت. تمام. وطبعا يا بنات انا هنا مخليه النار شعرة، يعني انا مخليه النار دي حاجة كده شمعة. ليه بقى؟ انا عايزة اسويه مرة واحدة، مش عايزة ان انا احطه في النار وارجع اشيله من الزيت واستنى لما الزيت، يعني في ناس كتيرة الطريقة التقليدية ان انت بتحطي بلح الشام في الزيت، وبعد ما تحطيه في الزيت بتبتدي ان انت تقومي اول ما يبتدي ان هو يشد كده ولونه يصفر شويه صغيره، بتقومي شايله الكلام ده كله حطاه في مصفى او في حاجه جيده التهويه، وتسيبيه شويه، وبعد كده بترجعي تردي تاني في الزيت وتسيبيه يتحمر مره تانية. طبعا الطريقه دي انا ما برشحهاش لان هي طبعا بتاخد وقت كتير قوي. انا الطريقه اللي انا برشحها الطريقه دي، انا حطيت بلح الشام في الزيت على البارد وولعت البوتاجاز كده وخليته شمعة كده بسيطة خالص. وليه بقى؟ عشان هنا انا عايزة بلح الشام بتاعي يستوي زي ما انتوا شايفينه كده، كده دخل في مرحلة السوا. شايفين ما شاء الله اللهم بارك؟ شايفين ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. بجد بجد يا بنات بصوا الطريقة دي تحفة، وكمان ما بتاخدش وقت كتير. انا مهديه النار خالص، وهو بيبتدي ان هو يستوي، وفي نفس الوقت بيبتدي ان هو يتحمر. هيتحمر من الجنبين من هنا ومن هنا. كل ده على نار هادية خالص جدا جدا يعني. طبعا كنت انا مجهزة الشربات يا بنات. الشربات بتاعي عبارة عن كوبايتين سكر قصاد كوباية من المية. كوبايتين سكر قصادهم كوباية من المية، عليهم معلقة عسل كلوكوز. برفعهم على النار طبعا بعد ما اكون قلبتهم كويس جدا، بسيبهم يغلوا لمدة 10 دقايق، وبعد كده بطفي عليه. وبكون موجود عندك احلى سيرب للحلويات. طبعا تقدري ان انت تحطي فيه فانيليا، تقدري ان انت تحطي فيه ليمون، ده شيء بيرجع لك انت، بس دي طريقة ناجحة 100%. هنا بحاول كده ان انا الفه بالشكل ده كده، شايفين؟ وهو بيتحمر لوحده، يعني انا بلفه كده بايدي من غير اي معالق او اي حاجة. انا بلفه كده لفة بسيطة خالص، هتبصوا تلاقوه اتحمر معانا. ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. الطريقة دي بجد يا بنات بجد تحفة تحفة تحفة. شايفين؟ ببتدي كده الفه بالشكل ده كده من الجنب ده والجنب ده. وهنا طبعا جبت السيرب بتاعي، وهبتدي كده الف كده شوية بالمعلقة، يعني لو لقيت حاجة مش متحمرة قوي ببتدي الفها كده. ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. شايفين؟ تحفة بجد بجد تحفة. احلى وانجح طريقة ان انت تسوي بيها، بجد طريقة جميلة جدا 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 يعني. هنا بقى اتحمر خلاص اهو. هبتدي بقى اصفيه كده من الزيت خالص وانزل بيه كده بالسيرب بتاعي بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. تقدروا بقى هنا في الوقت ده ان انتوا تجيبوا سكينة وتفتحوه من الجنب كده زي الاكليريك برضو، وبعد كده تبتدي تحشي كريمة وترص على المكسرات. طبعا هنا انا ركنت الزيت، لسه ما قلتش بقية الكمية، بس ركنت الزيت هبتدي اطلع بقى بلح الشام من العسل زي ما انتوا شايفين كده. ما شاء الله ولا حول ولا قوة الا بالله. وبعد كده هبتدي ان انا اكمل واوديله بالشكل اللي انتوا شايفينه ده كده. هبتدي اكمل، بس هكمل ايه بقى؟ هكمل لما الزيت بتاعي يبرد خالص. هبتدي احط عليه بلح الشام بالقمع واحده واحده كده بالراحه. ده كان الفيديو بتاع النهارده. اتمنى الفيديو بتاعي يكون عجبكم، اوعوا تنسوني في اللايك والاشتراك في القناه. اقول لكم مع السلامه في رعايه الله. سلام.